الباشا مدينة دريوش، السيد المدير التنفيذي كهرباء بمدينة دريوش، زملائي أعضاء المجلس الدوري لمدينة دريوش، السادة الحضور، أشكر جميع المديرية الدعوة والحضور معنا في هذه الدورة الاستثنائية، كما أرحب باسمكم المواقع الإلكترونية المتواجدة في هذه المدينة. إذن في البداية نقول لكم عيد مولد نبوي شريف إن شاء الله، وهذا الشهر الكريم شهر مولد نبوي، الله عز وجل ينزل من الأمطار ما فيه الخير إن شاء الله الرحمن الرحيم. نطلب الله عز وجل أن تكون سنة الله سنة مجيدة بإذن الله، نشوفوا فيها واحد الخير كبير. إذن السادة الأعضاء، الأنشطة اللي كانت الرئيس كنظن شي أنشطة اللي هي بعد اجتماع ديال في الوجدة اللي كان مع وسيط المملكة، وطرحنا واحد المجموعة ديال الإشكاليات اللي كنكلموا، كما أنه النقط والدورة الاستثنائية جات كان يعني من المفروض دار في الدورة العادية ديال الحساب ديال الميزانية عفوا، إلا أنه كنا كنستناو واحد المجموعة ديال اتفاقية الشراكة، والحمد لله وصلنا لهذه اتفاقية الشراكة وهما عندهم من البناء على الدورة الاستثنائية. إذن كالعادة غادي الكلمة للسلطة المحلية إذا كان السيد الخليفة المحترم. نعم شكرا لك. شكرا. تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، ونشكر جميع الحضور ونرحب بالسادة رؤساء المصالح المتمثلة في رئيس الوكالة التجارية للعلاقات ديال دريوش. أما بخصوص السيادة الجلسة فيبقى من اختصاص رئيس المجلس. شكرا سي الخليفة المحترم. إذن الحضور كاين 16 مستشار اللي هو حاضر معنا لحد الساعة، وطبقا لمقتضيات القانون التنظيمي 113/14 ديال الجماعات المحلية بطبيعة الحال، فربما قد يستوفينا بعض ما يتطلبه منا هذا القانون كتسجيل مثلا ديال الدورات. فالدورة ديالنا راهي مجهزة الآن 3 ديال الكاميرات اللي كيسجلوا كل حركة اللي كتوقع بطبيعة الحال داخل القاعة. كما انه حتى اللي ما بغاش يتبع معنا الدوره هو داخل هذه القاعه، الاخوان اللي معنا الحاضر يقدر يخرج. كاين قاعه اخرى اللي غادي تمشيو تقدروا تشوفوا داك الشيء في التلفزيون بلا ما تجلسوا معنا هنا. في حاله ما كان عندنا الحضور كثير وما بقاوش الاخوان اللي يجلسوا، راه كاينه قاعه اخرى ثانويه يمشي يجلس فيها الانسان ويتبع الدوره ديالو، يشرب القهوه ديالو ولا يشرب الاتاي ديالو ويتبع الدوره كانه موجود معنا داخل القاعه. اذا نمشيو مباشره ان شاء الله للنقط. تفضل. إذا السادة الحضور الأفاضل، الدورة ديالنا الاستثنائية كتشمل على 8 ديال النقاط، وهي كالتالي: النقطة الأولى دراسة حصيلة برنامج التأهيل الحضري للدريوش، تعيين ممثلي الجماعة بمجالس التدبير بالمؤسسات التعليمية بالمدينة، المصادقة على اتفاقية شراكة من أجل إنجاز مركب سوشيو رياضي و3 ملاعب للقرب بجماعة دريوش. النقطة الخامسة دراسة طلب تحويل سيارة الإسعاف لنقل الجرحى والمرضى إلى سيارة نقل الأموات. النقطة السادسة دراسة طلب إحداث مؤسسة تعليمية حديثة بدريوش. النقطة السابعة دراسة طلب إزالة أعمدة كهربائية تتوسط شوارع المدينة. ثم النقطة الثامنة المصادقة على تغيير البنود الثالث من مشروع اتفاقية شراكة وتعاون الخاصة بفضاء الذاكرة التاريخية للمقاومة والتحرير المجمعي إقامته بمدينة دريوش. إذا 8 ديال النقاط. توصلنا على حال النقاط اللي جات عبر السيد باشا ديال المدينة ديال دريوش اللي هي سنة 2011 كنا حطيناها، ولما جات لنا السيارة ديال المبادرة الوطنية للتنمية البشرية اللي هي سيارة الإسعاف ميتسوبيشي كات، سبحت لنا واحد سيارة الإسعاف اللي كانت سابقة بحال اللي راهي واقفة، قلنا ولو ربما نحولوها لسيارات ديال نقل الموتى. لكن أنا كنتفاجأ أنه لما حطينا هذه النقطة جا عندي واحد الأخ قال الله يجازيك بخير سيدي الرئيس، هذه السيارة اللي غادي نديرو الموتى أنا غادي نجيبها لكم من الخارج. أنا خبر عاد جديد، قالت الله يديك تمرن شوية، راه غادي يجيبوا سيارة جديدة مزيانة تكون كتهز الموتى. قلت له ودي الله يديك حنا بقى لك 3 أيام 4 أيام غادي تكون عندك في دريوش. حنا جاب شي تبارك الله، ما جابش راه عندنا السيارة الأخرى اللي غادي، لكن الترسانة القانونية خصها تكون
يعني استباقيه باش غير تجي ان شاء الله نبقاو نهزو حتى حنا الاموال ديالنا داخل المدينه ديال الدريوش فين بقاو المشكل الساكنه. اذا هذه النقطه ديال سياره الاسعاف باش نرجعوها هنا في الموتى. النقطه هي الخامسه، عندنا نقاط كذلك اللي جاو لنا من المقاومه وجيش التحرير. هاد الناس ديال المقاومه وجيش التحرير هاد المندوبيه الساميه بطبيعه الحال، وحنا الاقليم ديالنا الاقليم ديال المجاهدين، اقليم اللي حرر واحد المجموعه ديال الاراضي بطبيعه الحال عبر المعارك اللي وقعت وانتم كتعرفوا هذا الشيء كله. وكذلك الاقليم ديالنا اللي كينتمي ليه المجاهد الاكبر الامير سيدي محمد بن عبد الخطابي. هذه المعطيات كلها نعطات هذه المندوبيه الساميه دير معنا واحد الشراكه باش يكون واحد المتحف في المدينه ديال دريوش. المتحف اللي ان شاء الله نجبروا فيه الذاكره ديال المنطقه ديالنا، المتحف اللي نجبروا فيه كذلك التراث ديال المنطقه ديالنا، المتحف كذلك اللي غادي تكون فيه قاعات اللي هي مخصصه للندوات، قاعات مخصصه للعروض، قاعات ديال المعلوميات، وغادي نستغلوه ان شاء الله باش الابناء سواء ديال المجاهدين ولا الابناء ديال الاقليم كله يجيو ان شاء الله ويبقاو يعني يستغلوا هذا المكان هذا باش يزوروا فيه الانشطه ديالهم او يقدموا عروض. اذا هذه اتفاقيه الشراكه هذا واحد 3 سنين، والنائب المندوب كيجي عندنا هنايا حتى لقينا الارض ومر الارض ان شاء الله كاينه التركيبه الماليه باش غادي يبداو يديروا هذا المشروع. اذا جات لنا في اطار المصادقه على تغيير البند الثالث من مشروع اتفاقيه الشراكه. تحية السيد الرئيس، السيد الباشا، رؤساء المصالح، المنتخبون، الإعلام المحلي باقي الحضور. أنا كيبان لنا سعادة الرئيس واخا حييتك ولكن ماشي شي تحية من القلب، يعني خصني نستفزك شوية كما كتستفزنا حنايا كمنتخبون، كتستفز الساكنة وكتستفز السلطة وكتستفز حتى خطابات وتوصيات جلالة الملك. راه ليس من المعقول تستدعي الباشا وتستدعي رؤساء المصالح وتستدعي المنتخبون ويجيو الساكنه ويجيو الاعلام باش غادي نناقش هنايا واحد النقطه ديال ازاله الاعمده ديال الكهرباء. انا كيبان لي هذه النقطه سعاده الرئيس هي نقطه استعجاليه، ديرها اليوم قبل غدا، ما تستناش عاد شي واحد كيجري في بارادة بشي موطور يدخل في البوطو نبقاو نديوه للمستشفى الاقليمي ولا نديوه للمستشفى الجامعي. انا كيبان لي هذه النقطه سعاده الرئيس هي نقطه ضروريه ونقطه استعجاليه، ما تستناش عاد دير الاجتماع من الاعضاء، راه ما غاديش يعارضك حتى شي واحد وما غاديش يناقشك حتى شي واحد. يعني هذا الجدول هذا انا كيبان لي انا شي نقاط مثلا بحال دراسه طلب احداث مؤسسه تعليميه جديده بالمدينه. كاين سعاده الرئيس راه حنا كاين عندنا هنا لجان، عندنا لجان ماليه، عندنا لجان ديال المرافق العموميه. هاد اللجان زدنا لهم حنايا في الصالير باش يديروا الخدمه ديالهم، هما اللي غادي يديروا الدراسه ماشي حنا اللي غادي نديروا الدراسه. يشوفوا فين كاين الهدر المدرسي، فين كاين الانقطاع ديال التلاميذ، فين كاين الانقطاع ديال النساء، فين كاين البعد. ايوا كيبان لي انا ما كيديروا والو، يعني علاش غادي يديروا هاد اللجنه كاع، يعني بسمو الجدوى ديال هاد اللجنه كاع، يعني كيبان لي ما كدير والو. يعني هاد اللجنه كان عليها خصها هي اللي دير الدراسه وهي اللي خصها تقدم لنا الوثائق والمعطيات. إلا ما داروش والو، إلا ما داروا حتى شي حاجه نديروا القرعه سعاده الرئيس، بقى نهزوا الاحياء، نديروا القرعه ونهزوا الاحياء. اما كيبان لي دراسه تحويل السيارات اسعاف اللي نقل جرحى والمرضى الى سيارات نقل الاموال، كيبان لي هذه النقطه سعاده الرئيس غير انسانيه على الاطلاق. حنايا ما نديروش، خصنا على الاقل يعني حسب النمو الديموغرافي والساكنه خصنا 20 سيارات اسعاف بالمازوت ديالها والخدامه ديالها. عاد حنايا نشوفوا نمشيو الى عندنا هذا الشيء حنايا في الدريوش، حنا عندنا غير بعض لافيلونسات ولا 2 ولا 3 نساء كيولدونا هنا في السبيطار. كاين هنايا بشحال من واحد مرارا وتكرارا كنلقاو المراه كيديها الفضاوي تمشي تولد في الناظور. يعني كيبان لي هذه النقطه هذه غير اساسيه وغير يعني غير انسانيه. كان عليك المفروض سعاده الرئيس يعني تجيب لنا شي نقط اللي غادي نناقشوا فيها ونتفاعلوا مع هذا النقاش. كيبان لي هنايا ماشي شي نقط يعني او نستدعيو هنا على والو. الرحمن الرحيم. السيد الرئيس، السيد الباشا بالنيابه، الساده الاعضاء، الساده الجرائد الالكترونيه، فيما يخص النقطه ديال تحويل الاعمده الكهربائيه الموجوده في التراب ديال بلديه دريوش. دونك كما هو معلوم كانت سبق دات واحد الدراسه في هذا الشان هذه سنين، ونظرا كما قال السيد الرئيس الاعتماد اللي ما كانش متوفر، دونك كانت عجز باش تقوم البلديه بالتحويل ديال هاد الاعمده. من بعد كانوا جاو عده انجازات اللي درنا حنا كتوسيع ديال الشبكه ولا كصيانه، واللي من بيناتهم كانوا بعض القطارات كيتواجدوا بعض من هاد الاعمده واللي حولناهم، دخلناهم في ذاك البرنامج وحولناهم. اذا دابا في هذا السياق هذا
هاد دوك الاعمده اللي بقاو انا كنطلب من المصلحه التقنيه ديال البلديه باش يديروا لنا دي كروكي ديال هاد لي بوطو اللي راهم باقيين، دي كروكي بالاحياء ديالهم في كل حي هذا، ويدار طلب باش نديرو ماشي نديرو تحيين ديال ديك الدراسه القديمه، لان هذه كانت هذا نقول كانت شي بوطويات اللي فيهم تحيدوا كانوا تغيروا. اذا كنطلبوا باش تبدا دراسه جديده على ضوء الواقع اللي كاين حالي والخصائص اللي كاين والمشاكل اللي كاينه حاليا. دونك هاد كاع لي فوطو اللي كاينين هذا يدار واحد التصميم، المصلحه التقنيه دير لها تصميم بالحي ديالو فين كيتواجد وطلب ديال اجراء دراسه، وحنا نتكلفوا بالمساله. تحية السيد الرئيس، ونحيي ممثل السلطة المحلية كذلك السادة الأعضاء، ونحيي السيد مقدور مدير مكتب وطني الكهرباء، ثم نحيي كذلك الصحافة المحلية والحضور الكريم. سيد الرئيس لدي بعض الملاحظات عنا. كما أظن سيد الرئيس لينا شوية ديال يعني يعمل القانون الذي ينظمنا في هذا المجلس الموقر، خاصة نعاني الكثير والكثير في هذه الجماعة. إن سيد الرئيس كنا نمد واحد الطلب ديال تعيين المدير ديال المؤسسة ديالنا. كنت عندك دورية ديال الوزارة الداخلية وكذلك سيد العامل على أساس تعيين مدير للمؤسسة مما له أهمية كبيرة جدا. اسمح لي الله يرحمكم الوالدين، الله يرحمكم الوالدين 10 مرات. نتكلموا على الاعمده ديال الكهرباء، لا تكون لا ما عندها علاقه، ما غاديش نعطيك الحق تتكلم. اسمح لي اسي حمود، ما غاديش تتكلم الا غنبداو. تفضل الرئيس تفضل. هذا تقديم فقط، عندنا غادي نجي لك انا هذاك لا ما فيش تقديم، لا ما فيش تقديم، لا شوف غادي نديروا ملاحظات غادي نديرهم. لا ما ديرهمش. علاش ما نديرش؟ لا ما غاديش. لا من حقك، لا من حقي اسمح لي، غادي تسمح لي، هذا من حقك. ما تقوليش ما تدوش راسك يا سيدي الرئيس. انا عندي نقطه ديال الكهرباء، ما عنديش نقطه ديال الكهرباء. تكلم على الكاتب العام السي حمود الله يجازيك بخير. واش كتعرف القانون؟ لا يمكن لنا الخروج الا على المسائل ديالها. هذه ملاحظات ما عندكش حق ديرها. ماشي نقطة نظام قبل ما تدار. شوية نقطة نظام أحمد. نقطة نظام خرق القانون خارج النطاق. دابا حنا خارقين القانون؟ خارقين دابا القانون؟ قول لي شنو النقطة اللي خارقين؟ حنا كنمشيو السيد الرئيس غير المحاضر ديالنا ما كنديهمش في القانون. كلمة اللي عندهم تزوج على هذه النقطة دابا هاد يحموني يتكلموا دخلوا لي كيديروا. لا اسمح لي البيرو راه ما كندخلش للبيرو هنا. لا البيرو علاش؟ البيرو ما كديروا معنا ما والو. واش نكتبوا على بعضياتنا ولا؟ واش كنكتبوا على بعضياتنا دابا؟ ما كديروا معنا حتى حاجة. واخا تكلم. تفضل. ايوا هذا المشكل. راه خصنا نتكلموا بشكل عام زعما راه كنتو مع اعضاء كتفهموا القانون. كنكملوا النقطة ديال الأعمدة. غادي عندي ملاحظات غادي نديرهم. لا غادي نديرهم لأن الأعمدة كلمة عن الضوء هذا بعضهم. لا اسمح لي نتكلم عليها سي حمود. انا كون واعي صاحبي ماشي نسيتو من تحية سيد المدير. حنا واعيين سيد الرئيس بدون استفزاز. انا راني واعي وعارف شنو تندير. عندنا دراسة طلب إزالة أعمدة كهربائية تتوسط شارع المدينة. كما هو معلوم أن المكتب الوطني للكهرباء والماء شريك معنا في التأهيل الحضاري، في إطار التأهيل الحضاري. كيفاش أنت كتجي وكتحطها لنا كنقطة في جدول الأعمال؟ علاش أنت ما ديرش الاتصالات ديالك مع السيد المدير غادي يحيد الاعمده ولا غادي المهم كاين شي حاجه ديروها بينكم؟ لان شوف اسمح لي، لان المكتب الوطني للكهرباء هو شريك معنا في التأهيل الحضاري. علاش ما نجي نديرها هنا ونضيع حتى الفلوس؟ كاين قنوات اخرى لازاله الاعمده التي تتوسط الطرق اللي عندنا بالدروج. تحيه سي المدير جاوب. المقصود هذه مزيانه، هذه انا ما كنشتغل. جاوب السيد المحترم. كما هو معلوم ان الاعمده كانت كتواجد قبل التأهيل الحضاري،
ومنين جات هي الحضاري كانت خصو دراسه، والدراسه كتدخل فيها التحويل ديال الاعمده والتحويل ديال القنوات المائيه ولا التليفون ولا اي حاجه اللي كتعرقل احداث ديال الطريق، لان اما كيكون توسيع ولا احداث طريق جديده. هذوك الخطوات كانوا كاينين. اذا التحويل ديالهم ولا هذا كيتستلزم دراسه وبعد النفقه ديال البلديه، لان داخل التراب ديال البلديه والطرقات ديال البلديه كتكون تابعه ليه. اذا تحمل المسؤوليه كترجع للبلديه. شكرا. لأن السيد المدير هو طلب، حنا كنا سبق حيدنا الأعمدة، ماشي أول مرة كنديروا هذه العملية، سبق حيدنا الأعمدة. دابا اللي بغينا وهو ما نخليو حتى شي واحد في المدينة ديال درويش، لأن عندنا الفلوس باش إن شاء الله نقدروا نحيدوهم كامل. إذا كما قال السيد المدير نشوفوا التقني ديالنا مع الناس ديال المكتب الوطني للكهرباء، نخرجوا غادي نشوفوا هذه الأعمدة ونحصيوها، هما غادي يديروا لنا الدراسة. ما معنى يديروا لنا الدراسة؟ الدراسة غادي يقول لك هذه تحول لهنا، هذه تمشي للحيط، وهذيك الدراسة غادي تكون فيها واحد المبلغ مالي هو اللي غادي تخلص الجماعة، ونحيدوهم إن شاء الله من الشوارع. المكتب الوطني للكهرباء بالدريوش ما خصناش نكذبوا على راسنا، ما خصناش نكذبوا على راسنا. راه البارح كتمشيو الدريوش كلشي خيطات بالصباح، واش حيدوا الخيطه؟ دوك اللي كانوا عايرين داروه مع الحيط، وحدنا واحد لاطونسيون كبيره درناها تحت الارض، راه كنشتغلوا كنخدموا. شنو هذا؟ ما فهمتش انايا، واش ما كنديروا والو كاع؟ واش هكا كنضووا في الدريوش؟ واش هكا كانوا الخيطان في الدريوش؟ كان كلشي يعني. ولكن تبارك الله من 2010 لهنا بزاف ديال الحوايج اللي تصاوبوا فيهم، مشكورين الناس ديال الدوله كنشكرهم، لا على الدريوش ولا على المغرب كله. لان راه الصراحه المكتب الوطني للكهرباء راه كتمشي لاعلى القمم الجبليه في المغرب كتلقى الضوء وصل لها، هذا مزيان. ولكن حنا كنجلس وغادي نوفروا شويه ديال الفائض، ما فيها باس 30 40 50 مليون ونحيدوا جميع الاعمده نحيدوها. لو كانت عندنا نفقه ديال المكتب الوطني للكهرباء، لو كان هما قال حنا غادي نجيو نحيدوها الساعه، اذا ماشي عندنا نفقه ديال المكتب. هذه هي النقطه الاولى ديالنا. تفضل. إخوان الأعضاء، السادة الحضور الكريم، السيد المدير التجارية، كنشكر السيد الرئيس على إدراج هذه النقاط. هذه النقطة إلا كان شي واحد كيطلب هذه النقاط تدرج في الدعاء ديالو عضو به مرارا وتكرارا، يعني كنلاح على السيد الرئيس لإدراج هذه النقطة. غادي نوضح واحد التوضيح، لأن السيد المدير ما يقدرش نمشيو عنده نعيطوا عليه يمشي يزول الأعمدة الكهربائية، لأن ضروري خص ندوزو على القنوات القانونية. إن ما يمكنش إلا كان اعتبروا حنا بأن هذه النقاط اللي كنديروا يعني هدرا للوقت والمال، يعني أتأسف، لأن حنا علاش كنحطوا هذه النقاط؟ لأن باش خصنا نشاركوا الجميع، لأن خص المجلس الجماعي ديال الدرويش جميع الأعضاء ديالو خصهم يشاركوا في التسيير. إن هذه النقاط اللي كنحطوا راه يعني كتهم المواطن وكتهم المدينه ديال الدرويش. حنا كنحطوا هذه النقاط في المكتب، يعني حتى كندرسوهم وكنناقشوهم، يعني باش جميع الاخوه الاعضاء اللي كيكون منهم المجلس يكون عندهم الراي ديالهم. حنا ماشي عبثا كنحطوا هذه النقاط، لان كنعانيو. اذا كان شي حي كيعاني في الدرويش من هذا المشكل ديال الاعمده المتواجده في الشوارع، هو حي الفرح. يعني كنعتبر بان حصه الاسد ديال الاعمده المتواجده في الشوارع كاينه في حي الفرح. اذا حنا هذا مشكل يقود مضجع الساكنات ديال هذا الحي. لان شخصيا لحيت اكثر من مره على السيد الرئيس والاخوان ديالي في المكتب باش ندرجوا هذه النقطه. حنا كنتصلوا مع السيد المدير، ولكن السيد المدير ما قدش يدير شي حاجه الا ما دازت على يعني المساطير القانونيه ديالها. لان كنلتمس من الاخوه الاعضاء نناقشوا هذه النقاط يعني بهدوء وبرزانه، لان كنعرف انا يعني ما عنديش شك بان جميع الاخوه الاعضاء ديال الدرويش عندهم الغيره على المدينه. اذا الهدوء والرزانه، وان شاء الله ان الهدف ديالنا جميعا هو ان هذه المدينه خصها تنمى. اذا تكون النوايا حسنه، انا كنعتبر بان جميع الاخوان عندهم النيه ديالهم حسنه. حاجه اذا دخلنا فيها ندخلوا بها يعني باداب ويعني بالسلوك الحسن، ان شاء الله يعني الهدف ديالنا هو هذه السفينه ديالنا غادي يعني تصف في شتير الامان. وشكرا. ديال السيد الرئيس التجاري، كنشوف كاين شي شركه كتمشي كتحيد السوايع، دابا السيد الرئيس غادي واش على الشهور 3 شهور 4 شهور تحيد الساعه؟ هذه خارجه عن نقطه، اسمح لي سعيد، على الاعمده الكهربائيه فقط. هذه نقطه اخرى وكنت ديالها درتها في الدوره وناقشوها. كون السوايع راه كتحيدوا بزاف. لا كيتحيدوا اخباري الساده الاعضاء. اذا ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي نشوفوا راسنا
السنه المقبله اللي ما بقى لنا حتى شي عمود كهربائي في المدينه اللي عنده اي نقطه يطلبها لنا ونخرجوها. الا كنتوا انا ما نقدرش بوحدي نطلب من المدير ديال الدراسات سي مصطفى، انا ما عنديش الحق. لا مش انا ما تهضرش طلعت لي كلمه، انا ما وقفتكش. انا خصني لابد نديرها في الدوره، خصني لابد نور المجلس ونور الساده الاعضاء الحاضرين اللي معنا ان المدينه ديالنا هي هذه، وما كنديروش شي حاجه اللي دينا الانفراديه، اي حاجه كنديروها يعني اللهم من هذا المنكر. الله يجازيكم بخير. نستناو شويه ولا ندوزوها؟ ما حضرش اذا غادي نكتبوا الملتمس للسيد العامل انه ما كيحضروش معنا باش غادي نتكلموا عن التعيين الحضاري. صافي؟ خليوها حتى يا سيدي الرئيس الا ما جاش كاين تناقض، واحد يقول دوزها واحد يقول إذا غادي ندوزو النقطة الثانية، تعيين ممثل جماعة بمجالس التدبير بالمؤسسات التعليمية. نحاولوا ما امكن نشاركوا الجميع. نعم. يعني اللي عنده العقل، اللي يشوف راسه بانه يقدر يمثلنا في مجلس التدبير، يعني لا يجب التيسير يعني جيسيكا المجلس. بان مفتوحة سي جمال. شكرا. تفضلي. السيد جمعية الأدوية اللي التلاميذ ديال مولاي يسمعنا وحاضر معنا، كيبان لي هو اللي هنا ديال المؤسسة التعليمية. ياك تفضلوا. تفضلوا الإخوان، غادي نديروا جوج ولا ثلاثة غادي يكونوا عندنا أعضاء في المجلس التدبير ديال المؤسسات. غادي يعيط لنا عبد العزيز أمين ونقولوا لواحد المندوب من المناديل يمشي، تعيط لنا مدرسة الوفاء يمشي واحد من مدرسة الوفاء، يعيط لنا شي واحد من مدرسة الشروق يمشي يحضر. كتكون من ملعب الغازون سانتيتيك العشب الاصطناعي، إضافة إلى مجموعة ديال المرافق اللي عندها علاقة بهذا الملعب كالفيستيار، دار الشباب، واحد الكافيتيريا، واحد المقهى مقصف، إضافة إلى إدارة، واحد القاعة متعددة التخصصات والكاردوري حضانة، إضافة إلى بعض ليسباس فير يعني المناطق الخضراء في الوسط. يمكن هذا هو اللي باش كيتكون هذا المشروع هذا. ما عندهمش هاد المرافق ديالهم، يعني ملاعب عادية بحال هاد اللي عندنا ملاعب عادية، ملاعب الكرة كيتسمى. هذا مركز رياضي للكرة، يعني فيه ملعب رياضي فيه مجموعة ديال المرافق تابعة لهذا الملعب. مسابقة اتفاقية شراكة من أجل إنجاز مركز سوسيو رياضي و3 ملاعب للقرى لجماعة دريوش. ياك وهنا كنشوفوا 2 ملاعب ومركب سوسيو رياضي. فينا هو واحد. إنجاز ملعب رياضي للقرى. كاين 2 ملاعب وواحد في واحد ملعب عنده هذا يحتوي مركب سوسيو رياضي. مركز سوسيو رياضي، ومع دار الشباب هذوك المرافق اللي قلنا كاين ملعب وكاين 2 ملاعب اخرين. غنديروا 3 الملاعب. اش غادي حنا غنجيبوه مركز يحتوي على إدارة، دار الشباب، قاعة متعددة التخصصات، روض الأطفال، مخالع الملابس، مرافق صحية، كافيتيريا وملعب رياضي. هذا مركب سوسيو رياضي. غنجيو هنا كنلقاو 2 الملاعب. هذا راه خطأ. هذا راه يحتوي مركب سوسيو رياضي على هاد التخصصات كلشي اللي فيه. كتجيبوا لنا ملعب هذا وكتزيدوا لنا في 3 الملاعب. هذا خطأ سي. في المادة الأولى داروا إنجاز مركب سوسيو رياضي و3 ملاعب للقرى. كاينه في الاستبعاد عندنا ها هي.